وما دام قلبنا كده على بعضنا، يا رب يرجع قلبنا على بعض تاني، يا رب نرجع تاني نحب بعض. يا رب كل اللي بره يسمعونا دلوقتي ويحسوا كده بالحنين للقرية وللمحافظة وللغيط وللفلاح وللبيت البسيط اللي عاش فيه. يا رب كل واحد كده يحس بالحنين لمصر، يحس انه له دور كبير عشان ما تتهانش مصر، حتى لا تسحق مصر، حتى لا تمتهن مصر. وارجع للمصريين هم يعني الحقيقة يعني أسلكت صدري بهذه الكلمات الطيبة والنيات الطيبة إن شاء الله. لكن أنا عايزة أقول حاجة، اشمعنى المصريين بره بيشتغلوا بهذه الكفاءة اللي أنا شفتها بنفسي؟ يعني حياتك مثلا مدي وقت للعمل، فوجئت انهم قاعدين معاك للساعه 11 بالليل ومش عايزين يمشوا. صحيح. طب حضرتك يعني اشمعنى بيشتغلوا هناك؟ والله ده سؤال مهم جدا، ما هو ده راجع برضه زي ما كنا بنتكلم المدرسه الانسانيه. انت أيوة. النهارده مش ما بيشتغلش بس معاكي او بيشتغل لمجرد انه موظف. لا ده حاسس انه شريك معاكي، حاسس ان انت مدياله شيء من بانسانيته ادميته. ما هنا المعادله الجميله، هنا المعادله الجميله بالظبط كده. هي الفكره في ايه؟ الفكره ان اي موظف او اي شيء او اي عامل بيشتغل عندك، انت العلاقه اللي بينك وبينه علاقه عمل وفلوس وراتب. أيوة. بيتاخد. لكن لما تحول العلاقه مش بس فلوس، لكن في تقدير انساني وتقدير معنوي كمان في العلاقه، بيعمق. ده اللي بيعمق العلاقه، ده اللي بيخليه كمان يتفانى في الاخلاص في العمل. ده اللي انا شفته من عمال تانيين اخرين وعمال مصريين ممكن يتفانى مجرد كلمه حلوه تقولها له، مجرد ان انت بس فقط تربطيه يحس بعزته، يحس بكرامته، يحس بنجاحه. يعني لما تشوفي قد ايه هم مبسوطين لما عاملين عمل الناس كلها بتثني عليه او تشكر فيه. اهم عندهم الفلوس، اهم عندهم من النجاح، لكن الاثنين مع بعض مطلوبين. تكريم مهم طبعا قوي. تكريم يعني انا لسه الحمد لله امبارح بس ما شاء الله مكتب الشيخ حمدان يعني ولي عهد دبي لسه مكرمنا برضه على مشروع جميل جدا. هم يعني اولادنا اللي عاملينه، المصريين اللي عاملينه كلها والله. يعني حاجه نفتخر بيها كلنا يعني. ما شاء الله يعني والحمد لله الحمد لله يعني ده شيء مهم جدا يعني. طب حضرتك شايف ايه المطلوب من رجال الاعمال اللي بره واللي سامعيننا دلوقتي سواء في الخليج او في اوروبا او في امريكا، واجب وطني عليهم يعملوا ايه؟ شوفي حضرتك، انا يعني الحمد لله مصر بخير بولادها، مصر أيوة. بخير بولادها في الداخل وفي الخارج، بالعكس اللي بره كمان يمكن بيحبها اكتر من اللي في الداخل، لان هو ليه فيها حاجات جميله جدا يعني. كل واحد فينا ارجوك ما تبصش على المواقعات اللي ممكن تقابلك فيها، فكر تخدم مصر من بره مصر. لو تقدر من بره مصر خلال تحت فرصه عمل للاخرين، خلال توزيع المنتج المصري، فتح منافذ للمنتج المصري، عمل اشياء تخدم مصر من بره. مش عايز اقول حط معظم فلوسك في مصر في التوقيت احنا محتاجينها دلوقتي، لكن الفرص انك تخدم مصر متعدده كتيره جدا، وممكن من خارج مصر. من داخل مصر انا اقول لهم قبل ما اقول لهم تعالوا وانا واحد منهم، زي ما طلبت من حضرتك كده، حط لنا حد يحل مشاكلنا، يسهل علينا اجراءات التنفيذ، وتاكدي انك هتلاقي مصريين كتيره جدا ممكن يجوا هنا ويستثمروا فلوسهم في مصر. ايوه يعني لازم نشيل الخوف القديم اللي عندنا، مهمتها. لازم نشيل الخوف القديم اللي عندنا. لا ان شاء الله لازم نديهم فرص عمل، لان أيوة. النهارده اي بزنس مان او اي مستثمر النهارده عايز فرصه. أيوة. هو عنده الافكار وعنده المال وعنده كل شيء. أيوة. وبس يلاقي التسهيلات في العمل هيلاقي كل والله يا فندم ولادنا مقدمين 34 مشروع، ومنها مشروعات للاكتفاء الذاتي من القمح. لا في ناس بتحب البلد. ما انا بقول لحضرتك احنا بخير، احنا بخير طول ما اولادنا بخير. احنا عمر التعداد السكاني ولا الايدي العامله ما كانت عبء علينا. طب حضرتك هتدي ايه مصر؟ والله هتدي مصر أنا ايه؟ مصر يعني هتدي مصر ايه؟ والله مش كلام، احنا فعلا كل سنه بنعمل حاجه، كل سنه بناخد من 30 ل 40 عامل بناخدهم معانا دبي، بنمرنهم عندنا في مدرستنا، بندخلهم السيستم بتاعنا زي ما قلت قبل كده. اللي بيطلع منهم جيد بعد 3 شهور من الاختبارات او بعد 3 شهور من الالتزام والمصداقيه والعمل طبقا لمدرستنا بيستمر معانا في دبي. طبعا اللي لم ينطبق عليه الشروط بيرجع تاني من غير ما يتحمل شيء غير تذكره طيرانه وهو طالع في الاول. ودي برضو لها هدف عشان يبقى عنده حاجه دافعها ما يستسهلش الرجوع. يعني ده لازم يتحمل تذكره طيرانه عشان ما يستسهلش في اقرب مشكله يرجع بسرعه. برضه دي بعد دراسه طويله جدا في عقليه وتفكيرهم يعني. وده اللي بنعمله كل سنه لمصر، بنشغل من 30 ل 40 شخص، بنديهم فرص عمل من خلال مشاريعنا الموجوده في دبي، من خلال اعمالنا الموجوده كل سنه الحمد لله بفضل الله يعني السنه دي ان شاء الله حضرتك هتاخد ان شاء الله 40 واحد ان شاء الله باذن الله. طب ايه المتخصصات احنا اللي حضرتك بحكم ان احنا عندنا مقاولات وعندنا ديكور داخلي وعندنا تنظيم واداره فعاليات ومعارض،
فبناخد دايما القطاع اللي هو خاص بالقطاع اللي هو فيه النجارين، العماله المتخصصه في النجاره، الدهانات سامعني يا اولادي، النجاره ودهانات والحداده والحدادين لما عندهم جزء ده. حضرتك طالب مهارات مستوى معين ولا والله هتستغربي لو قلت لك ان انا بطلب دايما حتى في متطلباتي المبادئ والتربيه والاخلاق اللي هو الالتزام الجدي الاول قبل المهنه. لان المهنه بيكتسبها عندنا بعد شويه. يعني حتى لو 50% مهنه و50% التزام، احنا بنكمل ده بعد شويه، بنطلع بده بعد شويه، لان احنا عندنا الاساس بتاعنا الالتزام. ده مهم جدا. لا انا بقصد عشان نقدر نختار، عشان ما نظلمش حد. والله هم يعني حضرتك تفضلي على موقع البرنامج، على موقعك ممكن نتلقي طلبات، وممكن ان احنا كمان ندرسهم خلال شركتنا، المسؤول عن الكلام ده في الشركه. يعني هيبعتوا عن طريق العنوان اللي موجود على الشاشه، وبعدين حضرتك هتاخد كل الطلبات وتدرسها. أيوة. ونشوف احنا برضه عندنا كريتيريا بالنسبه لهم، الاسس اللي بنختار عليها. السن مهم جدا، لان زي ما قلت لحضرتك لازم يبقى عنده سن معقول عشان يبقى عنده طموح. وحلم. لان ما نقدرش نجيبه حلم بالظبط، ما نقدرش نجيبه في مرحله زمنيه خلاص كنا عدى مرحله، خلاص مش هيقدر يديكي. وبعد شويه لما مرتبط وعنده اولاد، بعد شويه بيرجع يقول لك انا عندي عايز ارجع لاولادي، فما فادنيش وما فادش نفسه، بل خسرنا تكلفه الاقامه وتكاليف اخرى كتيره جدا. فبناخد دايما شباب اللي هم في سن متوسط تحت 30 سنه يكون عنده طموح، بنديله فرصه عمل، يعني بنوفرها له بكل سهوله. أيوة. ما بيدفعش فيه حاجه خالص، بنوفر له هناك المناخ الجيد للعمل الابداعي. هو كل ما عليه يلتزم، كل ما عليه بس يشتغل. طيب احنا عندنا برضو شباب قدموا لنا اختراعات في غايه الجمال، انا بتمنى حضرتك تشوفهم. يعني دي مسؤوليه امام الله، حرام اختراعات بهذه الدرجه العاليه والدرجه الرفيعه وما يلاقوش يعني ايد تاخدهم. انا الحقيقه متابع حضرتك في الحلقات اللي فاتت كلها، شفت نماذج مشرفه جدا من عقول. يعني اتمنى ان شاء الله ربنا يكون لي الشرف ان انا يعني وعد ان شاء الله. وعد انا صادق ان شاء الله. انا مش هقول لحضرتك، يعني انا هتواصل معاك على طول. انا تحت امرك في اي شيء، وتحت امر مصر كلها في اي شيء يخدم مصر ويخدم ولاد مصر. لان انا كنت في يوم من الايام شاب مستني حد يديني فرصه. الله. مستني حد، والله دي حقيقه قدام كل الناس. انا كنت مستني حد ياخد بايدي يديني فرصه، وانا ساعتها هبدع وهنتج وهعمل الكلام ده. ولما ربنا اداني وبقيت اقدر اعمل ده، بعملها بحب، والله بعملها باحساسي، وايام ما كنت لسه صغير ومستني حد يديني فرصه. انا سمعت حضرتك بتقول عايز تعمل معارض على غرار المعرض اللي في دبي يلف العالم. ده المشروع الجميل اللي حضرتك زرتينا فيه، وكان يعني بالصدفه الجميله، او كان من حسن حظنا طبعا انك شفتيها على الواقع. ايوه. احنا عملنا تجربه في دبي، مشروع كبير، مشروع معرض مصري، جناح مصري. المعرض ده بنتكلم مساحته حوالي 3000 متر مربع. كان فكرنا فيه ان احنا نعمل حاجه لمصر. انا بقول الكلام ده كله، مش انا بقول لك يا ابراهيم، انا عندي فريق عمل كلهم مصريين مخلصين جدا بيحبوا بلدهم. وقلت لهم يا جماعه انتوا كتير اشتغلتوا لدول كتيره جدا، جات لكم الفرصه انك تعملوا حاجه لمصر. طب ما يبقى دايم يا فندم ان شاء الله العالم. ان شاء الله. ما انا هطول لحضرتك دقيقه واحده بس شويه اشرح لك تفاصيل المشروع ده، لان هو فعلا كان نواه بعد نجاحها فكرنا نكملها ان شاء الله باماكن اخرى. بمعنى ايه؟ احنا قلنا نحط كل خبراتنا فيها، نعمل شيء لمصر بحب شديد جدا. مصر فيها عناصر كتيره جدا او قطاعات كتيره ممكن نستخدمها، من القطاع السياحي ممكن نستخدمه، وعملنا متحف، وعملنا استوديو تصوير، وعملنا غرفه سينما. ما شاء الله حاجه معرض عباره عن سوق قديم، اسواق مصر القديمه، وميدان التحرير وميدان التحرير طبعا. ما شاء الله كل شيء معمول بمدرسه البيرفكت او مدرسه الكواليتي العاليه جدا عشان نمثل مصر. كنت فخور جدا لما انا ما كنتش متوقع ردة الفعل الناس بالشكل ده. يعني بدات من اول العارضين نفسهم اللي هم فخورين بمصر، وان هو دي بقى جناحهم الجميل اللي هم قاعدين فيه، ازاي لما يخش يمدح في الجناح. ثانيا طبعا العرب والوفود الاخرى كانوا موجودين هناك قد ايه بيحبوا مصر. شوفي في الكتب مكتوب قد ايه هم بيحبوا مصر. ده ما فيش اختلاف ان مصر الكل بيحبها، بس احنا نوريهم شيء جميل نبرزه لهم بشكل جميل. احنا يعني سعداء جدا بحضرتك، واحنا حاطين الايميل، وان شاء الله اي ايميلات هتيجي، اي حاجه هتيجي لحضرتك باذن الله هنوصلها لحضرتك. وانا برضو من هنا بدعو شبابنا واولادنا في كل مكان، بدعو ولادي العرب، ولادي اللي مصر احتضنت الكل،
اللي اكيد حد فيهم اتعلم فيها وعاش فيها وكان لقمة حلوة وشرب من مية النيل. بدعو الجميع انهم يساهموا مع مصر، انهم يبتدوا يحتضنوا مصر تاني، يبتدوا يتلموا يداووا جرح مصر. مصر محتاجاكم كلكم النهاردة. مصر محتاجة محتاجة الأمة العربية، محتاجة ولادنا في كل مكان. واللهم أمن مصر، اللهم أمن مصر، اللهم ارزقها خيرا وخيرا كثيرا. اللهم اجعل مصر في ضمانك وأمانك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل مصر في ضمانك وأمانك يا أرحم الراحمين. اللهم ولي عليها من يصلح، اللهم ولي عليها من يصلح. وصل اللهم على سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب امين. قلبي وياكوا يا مصريين فين ما تكونوا، ده انتوا افراح القلب وهمه وشجونه. قلبي وياكوا يا مصريين فين ما تكونوا، انتوا افراح القلب وهمه وشجونه. ومادام قلبنا كده على بعضنا، ومادام قلبنا كده على بعضنا، نرضي ربنا والخير هيزيد، نرضي ربنا والخير هيزيد. وتعيشي يا مصر في عزة ونصر، تعيشي يا مصر في عزة ونصر. مرفرف فوقنا علم ونشيد، مرفرف فوقنا علم ونشيد. ومادام قلبنا كده على بعضنا، ومادام قلبنا كده على بعضنا، نرضي ربنا والخير